مساء الفل. 2024 كانت سنة مليئة بالمسلسلات الجميلة، وأحد أهم هذه المسلسلات هو مسلسل شوغان، المسلسل اللي أحدث ضجة كبيرة وحصد جوائز كتيرة وشافه ملايين من البشر في كل أنحاء العالم. وأنا طبعا كشخص بيعشق الأفلام والمسلسلات التاريخية شفت المسلسل وانبهرت بيه تماما. ثم اكتشفت إنه مبني على رواية لكاتب إنجليزي اسمه جيمس كلافيل، وإن ده كاتب مشهور في الأدب التاريخي وليه عدة روايات متصلة منفصلة بعنوان ذا ايجنت ساجا أو ملحمة آسيا. شوغان هي أول جزء منها، ودي الرواية اللي هنكلمكم عنها النهاردة. قبل وفاة التايكو إمبراطور اليابان في نهايات القرن السادس عشر، اختار الإمبراطور 5 جنرالات يكونوا مجلس حكم يدير اليابان لحد ما ابنه واللي كان طفل في هذا الوقت يصل إلى السن اللي يسمح له يحكم البلد مكان أبوه. الإمبراطور اختار الخمس جنرالات دول بصورة تسمح إن يكون في توازن في القوة، بحيث إن مفيش حد منهم يستأثر بالحكم أو يتحول لشوغان يحكم اليابان كلها لوحده. ضمن هؤلاء الخمس جنرالات بنلتقي ببطل روايتنا وهو الجنرال توراناجا. توراناجا هو قائد مخضرم وعبقري واحد اهم ابطال اليابان، وهو الشخص اللي عامل بارانويا للاربع جنرالات اللي معاه في المجلس، واللي شايفين ان هو عنده طموحات ان هو يلغي المجلس ده خالص ويتحول لشوجن يحكم البلد لوحده. ورغم تاكيدات توراناجا المستمره انه راغب في السلام وان ما عندوش اي طموحات غير انه يحافظ على المجلس لحد ما ابن الامبراطور يوصل للسن ويحكم مكان ابوه، الا ان الاربع جنرالات بيظلوا على حاله الشك والبارانويا ناحيته. الامور بتتصاعد والشك بيزيد ويبدو انه في حرب بتلوح في الافق. وسط كل هذه الاحداث الساخنه بتصل سفينه هولنديه يقودها ربان انجليزي اسمه جون بلاكثورن الى شواطئ اليابان. السفينه دي كانت ضمن طاقم ضخم من السفن كان كل هدفه انه يوصل لليابان ويسيطر على التجاره فيها وينتزع هذه السيطره من الاسبان والبرتغاليين. الصراع التجاري دوت هو امتداد للصراع في اوروبا بنفس القوه، واللي كان احد اسبابه الرئيسيه هو اختلاف الطائفه الدينيه، يعني الانجليز والهولنديين دول بروتستانت والاسبانيين والبرتغاليين دول كاثوليك. السيطرة على اليابان مهمة لأنها تمثل الباب للسيطرة على الصين، واللي يقدر يسيطر على الصين وتجارتها من حرير وشاي وغيره هيحصد ثروات هائلة. وبالتالي السفينة اللي ذكرتها واللي كانت أول سفينة إنجليزية هولندية توصل لشواطئ اليابان تمثل حدث مهم وخطير، بالذات البرتغاليين اللي هم بالفعل بقالهم سنين طويلة في اليابان وكونوا علاقات مع الطبقة الحاكمة وحكام الأقاليم وقدروا يحولوا الكثير من اليابانيين إلى الكاثوليكية. السفينة دي رست في أحد موانئ المقاطعة اللي بيحكمها توراناجا واللي ذكرناه سابقا، واللي أول ما سمع الخبر بيدرك الفرصة الكبيرة اللي قدامه، وهي إنه يستغل هذا القبطان اللي عنده معرفة كبيرة بالتكنولوجيا الأوروبية واللي كانت سابقة التكنولوجيا اليابانية في هذا الوقت، واللي بالفعل مشحون بالكراهية والحقد ناحية الأسبان والبرتغاليين وعايزهم يغوروا في داهية من اليابان. بنشوف في الرواية كل هذه القطع المتحركة والأطراف المتنازعة والصراع الهادي والخفي المغلف بالتظاهر والاحترام اللي بيجمعهم. بنتعرف على اليابان في هذه الفترة واللي كان مجتمع شعائري بصورة كبيرة يقدس الطقوس والعادات والتقاليد ويمثل الشرف فيه أغلى شيء في الحياة، واللي العيش من غيره غير مقبول على الإطلاق للمحارب الياباني أو الساموراي. والرواية قدرت تغوص في هذه الطقوس وتقدمها بصورة رائعة الحقيقة. شوغان رواية مليئة بالشخصيات المذهلة الحقيقة، وكل واحد منهم ليه دوره المهم في الرواية. يعني بجانب توراناجا وجون بلاكثورن اللي ذكرناهم، في شخصيات تانية زي ماريكو اللي كانت أحد أتباع توراناجا واللي أبوها كان أحد أهم الجنرالات في اليابان، واللي في رأيي تمثل أهم شخصية نسائية في الرواية. في كمان إيشيدو كبير الجنرالات الخمسة اللي بيحكموا المجلس، واللي كان بيكن لتوراناجا عداوة وكراهية شديدة، خاصة وإن إيشيدو من أصول فقيرة على عكس توراناجا اللي يعتبر من عائلة كبيرة ومشهورة في اليابان. في كمان شخصية يابوشيجي واللي كان أحد أتباع توراناجا واللي كان بيلعب على كل الحبال وبيغير ولاءه من هنا لهنا والعكس عشان يقدر يخرج نفسه من الموقف الصعب اللي لقي نفسه فيه، وشخصيات تانية كتير لا يتسع المجال لذكرها للأسف. زي ما ذكرت الرواية اتحولت لمسلسل نزل منه موسم وحيد، والحقيقة انه لا يقل جمالا عن الرواية، لكن انا مشكلتي مع الموضوع ده ان انا حاسس ان هم بالفعل في الموسم الاول غطوا معظم احداث الرواية، فانا مش عارف هيجيبوا احداث منين تاني يملوا بيها 10 حلقات، بس هنشوف. واخيرا الروايه انا قراتها بالانجليزيه لكنها اترجمت حديثا عن دار عصير الكتب، وانا بصيت على الترجمه سريعا في معرض الكتاب وحسيت انها ترجمه جيده، لكن الحقيقه انها كانت نظره سريعه فمش متاكد يعني. يا ريت لو حد قراها مترجمه يقول لنا رايه في الترجمه. بكده نكون خلصنا حلقه النهارده، ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوش تتابعونا على التيك توك اللي هنبدا ننزل منه اجزاء من الحلقات قبل ما تنزل هنا، وهننزل عليه كمان حلقات منفصله عن كتب غير اللي بنتكلم عنها هنا. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم واشوفكم ان شاء الله قريبا في حلقه جديده. انا محمد شادي بتاع الكتب. سلام.